عبود السوري، عبود السوري النسخة المستعارة. اشلف اختك ويا اوري وخليها تنتاج باخر الحارة. ها جواويد الله الشاهد، عدل واسمعوا. يلا ما غير الصاعد على المايك وياكم عمكم طلق الروسية معروف بقائد سوريا. ولك عافية. اسمعوا لك عبود السوري طب هون وجوز اختك معروف برشاش بن درع الملقب بذيب الجبل قائد فرقة 701. هي جواد ولا لحصر اختك ورب اختك يا ابن المنيوكا. اسمع وركز ولك ابن الداشرة ولك ابن الحيوانة. اختك كلها اختك عمرها 15 سنة بس، والعباس من نيك اختك. ها اسمع ولك، راح انيك اختك بزب الرشاش، راح انيك اختك بدار ابو حشاش، راح اجلد بطيز اختك موسى الكباس، راح اقطع على كس اختك الكلاش ياخو المنيوكا، راح انيك اختك عالساعة، راح انيك اختك بأوضة المساحة، راح اصفق كس اختك بالقرداحة. انت اخو ولك اخو المنيوكا. راح انيك اختك ننوش، راح انيك اختك المرموش، راح انيك اختك وادحش بطيز البعبوس، راح انيك اختك واعطيها الدبوس، راح اجلد بطيز اختك العروس، راح انيك اختك بطرطوس، راح اطعن بنت اخوك المقدوس يا اخو المنيوكا. ها ولك جواد ولك ابن الزربة ولك، راح انيك اختك بزب الزعيم، راح انيك اختك واعطيها كيلو طحين، وانيك اختك على الكمين يا اخو المنيوكا. اعرب عرضك ايرش قدمك عجولك اخو المنيوكا. اختك كلها عمرها 15 سنة بدها تقمز على ايري لن على الراس اختك بيري يا اخو المنيوكا. راح انيك اختك بالشاص، راح انيك اختك بزب القناص، راح اطعمي اختك الانجاص يا اخو المنيوكا. اسمع ولك اخو ايري هذا وربي تحذير تمام. اختك تتضرب مشان ما انيك اختها واخت كل مين بشد على ايدها خاوة.